ما دام انت العيد خل اروح اقول لامي تودينا الملاعب، هي السنة والله صارت فينا حالة نفسية. يما يما سبيس ما تودينا الملاعب. يا ملاعب يا بطيخ، من فلوس؟ يلا روح احكي ويا ابوك بلكي يقبل، انا من الفلوس. هيا سبيس صاعدة ملتعنا. دروح مني، روح يلا يلا. خلي احضر ملابسي واحضر الطوبة مالتي حتى اتحضر للمنتزه، سير غصب عليهم يودوني المنتزه. يلا خلي احضر الزنطة ونا بروح اقول لابوي يوديني المنتزه نلعب طوبة هناك يم الملاعب. هاي حنوسة ولا تحكي؟ ايش بيك تخبلت؟ ايش بيك تفتر بالبيت؟ وانت ساليس حنوسة. لا والله شوش علي. دي ولي ولي قد بطيه. يلا خلي اخذ البطل مال المي واحطه بالزنطة مالتي حتى اروح سافر سعيدة للمنتزه انا وبابا وماما. هاي حنوسة المعقدة ما ناخذها ويانا. يلا احط بالزنطة واحضر نفسي ما دام ماكو دوام. هيصني ترون. يلا حظ كملت الزنطة هسه بعد الله حقنا ابوي ودينا الملاعب ما دام زوزة واذا العيد لابس معازة كوجلي اذا العيد ونعايد بقبوطة. يا ربي وين ابوسه وين اكل؟ والله ما انت مرزق. يلا ولس. اي ماما جوعانين. يلا يلا هسه راح اسوي لكم ريوق. اويل على ما ينتظرون. يلا خل على السريع اسوي لهم ريوق. وشوف هاي اويل على امي ساعة تعصت المازدبل. يلا خليها اشعل النار. هاي شنو هاي؟ شو طباخ خربان اذ بنار قوية. اويل على امي. يلا خليها اجيب الطاوة واحطها على النار واسوي بيض وطماطة. يلا هسه جاية جاية. يلا بس والله انت بتزع. يلا يما يلا سبيس يلا احنا زعانين. يلا يلا هسه راح يصير الاكل. يلا كافي لا تدوخوني. اي ماما يلا جوعانين. يلا يلا ها صار الاكل. سويت لكم صاجي. اي ماما كلش طيب الصاجي. صير صاجي سبوسه. ايش بيك جاسم؟ ايش بيك صاجي؟ يلا تعالوا اكلوا تعالوا. يلا زعين. يلا يلا دا احضر المواعين. يلا تعال عندي سالفة وياك. يلا يلا زاي زاي. يلا ها صار الصاجي. شلون صاجي يموت يا ايطالي يا بطيخ. اي غير يموت. يلا تعالوا اكلوا. عيني جاسم جايك اروح الملاعب. يا ملاعب يا حيلاني. جاسم خطيه والله تعبانين من الدراسة خلينا نوديهم. يلا يلا الله كريم. لا هسه نروح. اهوز قد صحين. اي بابا حباب ودينا. اي بابا هي سيدي ودي الملاعب يريد يشوف الالعاب. يصير ودي يا بابا ودينا بابا ودينا. الله كريم. يلا استاكلوا. جاسم خلينا نحضروا ونروح الملاعب. يلا يلا قايب قايب. يلا تصيحوا خلوا الملاعب. غبصتوني بعد ملاعب ملاعب. يلا خلوا نروح بسيارة الزرقاء. خل ناخذ السويس ونطلع. يلا تبوسه يلا حنس يلا حنوسه تعالوا الحين الملاعب. يلا بابا جايين جايين. هي بابا هلي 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 اهو. يا بابا شغلنا music. يلا صعدوا صعدوا بالسيارة لا تخبصوني. صعدوا سيارتي الحلوة الزرقاء. بيكم بيكم هاي بيكم بيكم بيب بيب. هقول لك جاسم حبيبي مو تخلص فلوسك على الملاعب، لعبهم لعبة واحدة. هيا سيري ماما نريد احنا نلعب العاب خطيرة. سيري لعبة واحدة يلا نتجرب كل الالعاب. اي ماما ايش بيش بخيلة حبابة ايش بيش ولدي ايش بيش. يلا يلا خل اوديكم المنتزه زميل. بس خل اسوي اول شيء اتصل السيارة بنزين. نسو خلصت بنزين. شو بسرعة خلصت بنزين جاسم؟ مو ذبحها عبيتها. ايش بيك تفرفر بيها الظاهر تروح للنسوان تفتار ادري بيك. هاي سبيس والله يا حالي اوف عدد سويت حادث والله. سبيس خبصيني وين اروح اني؟ ما تقولي لي وين اروح؟ ها غير اروح للسغام. اهو بابا لا تسوون عركة. هي بابا حباب لا تسوي عركة على الارض. سبيك بابا حتى سويت حادث بيني. ماما كيف عوفوا بابا. هسه انا ايش حاكي ويا ابوك هذا المقرود؟ ايش حاكي وياه؟ يوميا بخلص السيارة بنزين. يعني ما خلص بنزين غير بس تخلص بس اصير. يا رب هسه ازعكم بالبيت هسه ازعكم بالبيت. لا بابا حباب حباب مالك ماما. اي بابا حباب. يا رب يلا خاطركم ما حبقى. خبصتي بنزين بنزين يعني وين غير الصغر انا اروح البنزين بس تتعارك وياي يا ام عطوب. يلا ما كافي يلا مو ترستي يلا كافي خلصت فلوسنا. فلوسي لا فلوسي عبوس ابو غير فلوسي صير فلوسي بس تتعاركين وياي سبيس. هي سي بابا خلصتوها من الروحة لحد بس عرض كافي تعاركون. ما صوفون لكم بس تعارك وياي. ماما عوفي باباتي بحاله. انا على ابوك لا ابو باباتك. يلا كافي. هاي صار بس صبينا العبوا ستة مو العبوا اني ادخلت على ابويا. ولك جاسم كافي مو قدام جهالك عود صرت بطل. والله صار بالبيت. لا بابا حباب الله على الالعاب صرت حلو جلاب ليلي ليلي ويلي يا بس جلاب خلينا نروح نلعب العاب والعب بالصوبة. هاي حنوسة المعقدة بابا راح اروح العب بس لا تلعب بالبحار ترى تغرق. اي حنش مو تلعب بالبحار ترى تغرق. اي صني غير اسوي مغامرات ثاني. هاي حنوسة والله حتى المعقدة وين راحت وماكو. اقول لك بابا يا حنوسة لا وين اختك؟ ماما يا حنوسة. ندري وين حنوشه. ها وين راحت هاي؟ وين راحت هاي الغبية؟ يا ربي هذا وين ابو الملاعب؟ غير تصعد بهاي الزينب. يا ربي راح احسن شي اغرق بالبحر واسوي سفر سفور قبل الله. اي ما دام بابا وماما صغيرين يتعاركون. انت واحدة حقيرة، انت حقير مو اني. والله هذا بابا وماما بس يتعاركون 24 ساعة حياتهم بس عارك، لا يلعبون ويانا ولا يسوون مغامرات. النوب هاي حنوسة ما ادري وين راحت، ما ادري وين طفلت، ادور عليها ماكو. حنوسة وينك؟ يا ربي يا والله حتى يا حنوسة، حنوسة هسه غير اريد اصعد انا وياها بالجناب. اوه ديلاب الهوى، ديلاب الهوى، اصعد اصعد ديلاب الهوى، ديلاب ديلاب الهوى، ديلاب لاب الهوى ديلاب. اوه حنوسة وين رايحة حنوسة العوبة وينها؟ خل اطب ادور عليها بالبحر. حنوسة وين استخاطة بالبحر مو؟ اوه يما صعب، قمت اغرق اني. وين حنوسة سوا؟ يا ربي يا حموزن شنو السالفة؟ خلاص اطلع من البحر لا حموز. النبا حنوسة ماكو، بس حنوسة وينس؟ بس حنيسة ملاص حنوسة خاطة بالمي مو؟ انا على المساس طلع بالمي، نبي يا ربي المي غميقة، نبي خاف اغرق اني ونبي نغمقت اموتن. ولك حنش، ها ماما سني اطلع من البحر لا تغرق. ماما دا على حنوسة ماكو، ولك اطلع لا تغرق اطلع. يلا يلا طالع انا على ابوك ذا ابو لك، اطلع من البحر اطلع تغرق. ايه طالع. ايش بيكم؟ ايش بيكم؟ انا غير سباح. هاك شوف انا اعرف اسبح، ديك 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 ديك، اسبح اسبح يا بط، اسبح بالصوت، قل السمكة لا السمكة ميلي عنها وعلى الساطي خفي خفي. ايش بيكم؟ قبل ما اعرف اسبح. اطلع ولك اطلع. يلا ها طلعت. وعلى سوينا على حنوسة. انا ادري وين حنوشة. يا ربي حنوسة وين سبلاس؟ اوه خليني اطلع احصل لي من البحر. يلا اطلع لا تغرق. يلا خليني اروح اسوي لي بيت من الرمل احسن لي. هاي حلوسه ماكو دار عليها ما تونس. يلا خليني اسوي رمل، انه بهذا العيد جانا وراح يخلص. اي ما بقى شي ويخلص العيد. اي عيد وحب هاي الليلة الناس بعيدين، لو انت وياي الليلة العيد بعيدين. كافي تغني كافي ضحتني. هسبيس ما درتها ويا بيت عكابة يعرفين اني. يلا خلينا نسوي بيت ابو الرمل. او الله هذا بيت المستقبل، بنكبر نسوي بيت. الله حلو. هسه لو اعرف حلوسه وين صار ساحس انا العب وياها يا سي والله على تايم لاص. حنش ها يما ها تعال احكي وياك. اقول لك يما حنوسه وين؟ دخيل الله ما صرتيها؟ ما شفت، اروح ادورها صدق. وين راحت هاي؟ شنو ضاعت؟ باقوها؟ بس لا باقوها حنوسه، جوز باقوها يا صدق سزيب والله حتى هاي يخصي. يلا خلي افلس هنا بابا والماما ما دام يتعاركون. بابا ماما ها شو تريد؟ ها ولك شو تريد؟ تعالوا شوي ناموا صاحوا. ما اريد ارتاح ويا ابوك. هي ايش بيكم بدك تطاحوا شوية؟ ما اريد. هاي ابو سابو طبوسه كانت تحكي علي. بابا ناموا شوية صاحوا نوم العباد لاحه. حنش حنش ها وين صرت؟ وين صرت تدور عليها صار قلبت الدنيا. يلا تعال خل العبان وياك. كنت العباني وصديقتي بالرمل. يا صديقتي ايش قد تحس ماكو؟ ايش بيك بابا؟ شفت موجودة هناك. وين موجودة؟ ها وين صغيحة وين موجودة؟ ها دي تعال يلا خلي العبان وياك بالالعاب. شوف زلحة صدق قاعدة هنا. ولك لا تسحف عيب. يلا يلا حنوسة يلا قبل لا ننزع البيت خلينا نلعب انا سبيس. يلا من واقفة هنا من عانة متباين عنهم. يلا ولس يا وقف خلينا ناخذ تذكرة من العمو. يلا خلينا ناخذ تذكرة عمو بيش اللعبة. اللعبة بعصيد الف. عمو دعوة قاعدين هي جي لبوة. انا موجود تسعة يعطيني 20,000. عمو شنو هاي غالية؟ ولكم يلا ولكم تعالوا صعدكم. يلا ماشي عمو صعدنا. يلا عمو يلا صعدنا بالهاي اللعبة نريد نلعب العاب احنا غير العيد لازم نلعب العاب دي لا بالهواء. يلا عمو اوكي. شطك عمو 20,000. اي كنا نفعل 20,000. عمو شنو كنا نفعل 20,000؟ يلا اوكي. هلا هوب تلعب دب، هلا هوب تلعب دب، جاها الدب، هلا هوب تلعب دب. هاي اللعبة تخوف ولا شباب؟ نزلوا لي ولا كلها ما تخوف. نزلوا لي لا تخوف نزلوا لي عمو نزلني. اوه يلا كافي هسه خلينا نروح ناكل بالمطعم. وين يلا تبوسه صادية ليل يلا زبزة هالس. يلا يلا جاي يلا خل نروح. يلا صعدنا. يلا يلا هسه خلينا نروح نقعد بمطعم ناكل كافي كلها العاب. اقول لك ابويا خلينا ناخذ فندق هنا نقعد. فندق ما فندق الخلفاء كنا زعلي بيه صرنا نخلص فلوسنا على مود العيد. والله جاي عيد لازم نخلص فلوسنا. جاسم الفقور. خلي شوية نتونس، طلعنا فلوسك ما ضامهن، انا على ابوس لا ابوس انا فقل. يلا خلاص صفط السيارة ونقعد بهذا المطعم. نشوف والله زين راح يقطعون، نبى فلوس ما عندي. بابا اريد برجر. وانت صرتي تبوسه. اريد بيتزا عائلي. مو داسي والله مكلس بيتزا عالي، دعوه ما تقيس دعوه. بابا انا اريد فنقل. ها تصير فنقل، okay. هاي شنو حنا شتا مجدي تطلب فنقل؟ هاي سبيس سنو الفنقل مال فقورة مداسي والله بتكبلت على سنو بتفقل. اسوي لك بلا. لا بابا عليه. بك الامبولانس تغلط، طالع على امك ادب الصيص قانون ادب. هاي سبيك بابا. يلا عيل زي منا الاكل، لا تظل واقف يمنا انت. يلا يلا بس اسوي لكم اجيب لكم اكل. يلا زاي اهو صون هاي والله صعبت تفصيطه. يقول لك سامعيكم عيني. عليكم السلام بويا. اقول لك عين هنا ما عندكم سوق؟ ايه عندنا سوق مناظر وجناط. وين صاير هذا المكان؟ هناك اللي قدام، ماخذ الجهال واشتري لهم خطيه ونسهم خطيه، عي طلع فلوسك. تاتي وتقطعون بينا تنزون ادري بيكم. يلا هسه نروح المكان بس تكون رخيص. إيه طبعا كله رخيص، احنا ما نبيع غالي. يلا تبوسه حبيبتي. ها جاسم. يلا تعالوا خلوا نروح لصليكم هذا مناظر زناط. اي بابا حباب خلينا نروح لصلي زناط، هو شنو اقصد مناظر. هاي شبيك حنش شو اسوي بجنطه مو عبالك تولي غلط ثاني. يلا يلا خلوا نروح للصلي. يلا تعالوا يلا. باعي مو تخلصين فلوسي، دير بالك سموت سموت. اي هسه ايش ماخذين احنا؟ يلا هسه خلينا نروح نسوق. يلا ايش قاعد تفكرتي بتشب وجه الله؟ دعيت تبكي وجه الله. كافي صوت انا مطلع وحده معقدة وياي. يلا يلا لا تضغط علي. ها بابا كافي تعاركوا، بس تتعاركوا كافي، كل ما تطلعون تتعاركون. اي بابا كافي. يلا يلا خلينا نروح نتسوق. يلا هسه يقطونا كوما فلوس حراميني ذولا كلهم حمانيني. يلا تعالوا ورايا. يلا ويك اب ظلام وين ذولا ذولا؟ يلا بويس انا غلطاني، انا بعد اخليهم يطلعون هسه بابا صاروا سابقين رايحين قبلي يسوقون. يا تبوس ابوس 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 توصين لي ولسه ساحة تشتري وسيب راسي توصلين بالورق يا ربي. عيني اريد من هاي المناظر، واريد من هاي الجنطه، واريد من هذا الموبايل، ولسه صار موبايل بعد موبايل. اريد هذا الايفون ايفون والقلاده والجنطه والمناظر. كافي كافي تستضين. هاي شبيك؟ غير لازم نسوق. كافي ولسه خسرت فلوسي بس ما صايفتي. بابا انا اريد هاي المناظر حلوة. مو حلوة لك تعب النفس. انا اريد هاي الجنطه واريد الموبايل وكل شو كلاشي. كافي والله خلصت فلوسي، كافي عبوكم يا ابو مين اللي فلوس اني؟ يلا جاسم ايش دعوة عليك؟ يلا يلا اشترينا احنا ندفع الفلوس. انا ادفع الفلوس ام تاني والله هم يستلمون وانا ادفع فلوس. ساعة الوصاي. الله صغير حلوة المناظر زنين فتح حلوة المناظر. انا هم الجنطة عجبتني تموت، انا هم كلش حلوة عجبتني هاي القلادة والسوار. الله ايش قد الفلوس؟ 500 دولار. ما لازمك 500 دولار، تعطيني 500 دولار ناسخ عليك من السلطة. يا ما صراحة اعطيك 500 دولار الله يوفق سبوستي وزارس قطيتوني خوش قطة ما لازم هسه اني 500 دولار. انا ابوكم لابوس وكان طلعتكم من السوق والمناعيب اسان مخبان قوة ازمع ال 500 دولار دولة تزاي تبوسة وزهالها القلوجة يسطرون هاي السوالف الزباين مستارية موبايل وزنطة ومناظر. مين ازيب فلوس هنا ساني؟ انا علمي تبوسة بسيطة قطيتين خوش قطة مقطاطة مقطاطة تبوسة. ها جاسم تعال يلا نريد ناكل، راح ينزل الاكل. اي ما كافي قطيط، يلا خلينا نرجع البيت. بابا سبيك ما تقولي السفلة، احنا بعدنا يا الله استونا زينة. هستوكم زيت وخصصتوني 600 دولار. يلا اكلوا زقنا بوصم وزقلبوط ان شاء الله. كافي تحكي هيك عيب عليك. يلا غزع البيت يلا يلا خلت السيارة بنزين صعيدي وليس. يلا صعيدي العبوس لابو. اوقف اوقف عجبتني هنا شغلة. راح اوفز والله مداسعي والله. اوقف جاسم لا تروح. رايح انا رايح لا اعوفك ولك جاسم اوقف. خلوا حتى السيارة بنزين ونوبة ارزع لهم خليهم يزقنبون بالمطعم. صوت انا وديهم هيك اماكن. يلا خلت تصها بنزين، خلصت بنزين كل ساعة تخلص بنزين. يلا عاوية يلا خلت تصها بنزين. يا زمن غدار يا زمن. قالت امي لا تتزوج سبوسه، هاي وحده مو زينة وتخصل فلوسك. زبتها طلع صدق عزريها. يلا هسه خل اودي الزهار بعد الحديقة الحيوان، نسب الحيوانات الاسوده والنموله. يلا يلا سعدون السيارة يلا قلوزه. هاي سبيك بابا تقولي وين عفس ليه؟ صدق تحسدته؟ ابوك ابو غير حتى السيارة بنزين. ها سبيك قلت. هاي سبيك بابا تتمر علي، حرام عليك انت مو غطى عليك قلت. واو لك تزعل ابوك بطيء قليل تربية. كافي جاسم نوبه شديت ويا حنش. هذا امس قليل تربية. يلا بابا ودي حديقة الحيوانات تشوف الاسودة والنمومة. لا لا وين موديكم للقلودة يا قلودة. كافي بابا تحكي عليني. بابا شبيك حبابة تحكي علينا، يلا ودينا لحديقة الحيوان. يلا ما اخذكم من حديقة الحيوان يا حيوانات. جاسم كافي، ذولا جهالك خطية كافي تتنمر عليهم. اتنمر عليهم من وراس لان انت ما ربيتيهم. هي سبيك بابا سبيك كافي صارت ويانا. يلا يلا حديقة الحيوان، يلا كافي كافي عبتوا بيا طوبة. يلا نزلوا هاي حديقة الحيوان، الحيوانات تشبهكم. هي سبيك بابا الحيوان سبك مو يشبهني. ولك لا تتنمر علي، ولك انا والله الحين سابقيني. شوفوا هاي الحيوانات الحلوة، يلا شوفوا هذا الزمل هذا اسمه زمل، تمام؟ هي بابا ترى يزري سبيك. بابا قال لك خلاص على الزمن حباب. وين صعد على الزمن ولك تسوي لنا مصيبة؟ خليه يسعد خطية جاسم، عند احنا من جايين. يلا الله زمل زمل عالي زمل زمل عالي زمل زمل. كافي يلا انزل من الزمل انزل. انا ما اصعد بابا، انا ما اصعد على الزمل. ولكم مصيبة على الزمل، صير خطيتك الله. جاسم خطية خليهم يسعدون. بس الولد يسعدون على الزمل، البنات ما يسعدون. لا يسعدون. يلا ماما حنوش صعدي على الجمل. شوف امك ايش قد مطعيه تصعد بنيه على الزمل، ما يصير والله ما يصير. شنو ما يصير بابا؟ تي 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 تي. اجا العيد لابس معاضد كوداري، اجا العيد ونعيد بقبوطه. ولس يلا نزلي كافي، بستحت الله يطلع عمص بستحت الله. ايش بيك بابا شاد وياي؟ تحب بس الولد انت، ما تحب البنات. يلا خلينا نلعب هاي اللعبة. يلا خلينا نلعب هاي اللعبة. 1 2 3 1 2 3. يلا بخابيل تخبلتوا. يلا كيف خلينا نزعل البيت. يلا بابا خبصتنا الطريق كله حتى ما تونسنا من وراك، تمام بس تتعاركون. اي والله احنا تونسنا يعني سنة صعدنا ديناب والنوبة صعدنا على الزمن وصفنا الاسد والنمل، هاي هم هاي صدق سزيب. والله مو ما طلعه، انا احبسكم بالبيت احسن. شبيك عيني؟ يلا طبوا البيت، يلا كافي بعد ما نطلع ويا ابوكم. والله انا صار بعد ما اطلعكم نروح. والله شايف نفسك، احنا ما نطلع وياك بعد. اي والله ما اطلع وياك. روحوا ابوكم لابو. ماما حبابة خلينا نتونس نطلع مرة ثانية. روحوا تونسوا بالحديقة، مو عندنا بالحديقة مرجوحة، روحوا طلعوا لعبوا. يلا تعال خلينا نلعب انا بالمرجوحة مال البيت احسن. تونسنا احنا تونسنا. ايش قد طماعين، مو طلعنا وتونسنا. اوه جهالك دول راح يخبلوني. ما حد خبلهم غير استبوسة. لا والله اشتريت لهم انا، حتى خبلتهم اني، خبلهم غيري. ويلا على امي. اقول لك حنوسه هنا ولا ونسوني. اي والله ما ونسونا، معقدين. قول خلوني اكل نلعب. يلا ما سوا، يلا ما عندي اخو ولد بس يلا خل العب انا وياه سمو داسي. والله هاي ايش بيك صوت انا العب وياك. يلا تعال خل العب انا وياك دعبول. شنو يعني دعبول؟ سبيس يعني تشقى بقى. يلا تيق بيق تيق بيق، يلا تيق بيق تيق. هاي لعبتي ايش؟ هاي لعبة التق تيق بيق سبيس ما تعرف فيها مو داسي. والله تقد فاهي. اهو ايش بيك انت؟ يلا خل نلعب وياكم احنا، يلا نتونس وياكم. اجلس زهالين صايرين فاهين، ماكو غيرك فاهي، كافي تحكي على الجهال. العبكم نابو والله لعبوا نفس خطع بالصيانة، واروح العب ويا زماعتي احسن لي، ما العب ويا ذولا زهالي ومالتي القدسي. خل اطلع انا وزماعتي نروح نشرب قهوة، نشرب القيلة، وانتم متابعين اذا حبيتوا المقطع وصلوا 100,000 like، تمام؟ حتى اسوي لكم بعد اجزاء. حبايب الحلوين لا تنسون ال like والاشتراك. يلا احبكم اني هواي هواي، وما عليكم بجويسم ابو النسوان. ماكو غير اسم النسوان، اقصد اما اقصد. يلا سد باي، سد الكاميرا، سديها. يلا حطف الكاميرا تروح بس دور مشاكل. هاي سبيكم بس على المساكن كافي. يلا طول اللايكات حبايبي.